يقال أن هناك دولة غريبة تدعى دولة تاراتاريا، وقد كانت من أكبر الدول في العالم، ومع ذلك لم نسمع بها أبدا. والغريب أكثر أنه مهما بحثت عن تفاصيل لاسم تاراتاريا لن تجد شيئا، كما لو كان مخفي أو سري. عند دراسة الخرائط القديمة توصل العلماء الروس إلى اكتشاف غير متوقع. اتضح أنه في القرون الماضية كان هناك اتحاد دولة كبير على أراضي روسيا والدول المجاورة، تعرف بتاراتاريا العظيمة، وهو أمر غير مذكور اليوم في أي كتاب علمي، ولأسباب غير معروفة تم حذفها من تاريخ العالم. التفسير المنطقي الوحيد لاختفاء هذه الدولة هو أن مؤرخي التاريخ تستروا على هذه الدولة بعد اندماجها، ويوجد وثيقة لوكالة المخابرات المركزية تدعم هذه النظرية. ومن الغريب أن شعار هذه القارة قديما كان البومة، وكما نعرف فإن رمز البومة غالبا ما يرتبط بالمنظمات السرية والسحر أو حتى الأساطير. أيضا هناك فرضيات تقول أن القصة التي نعرفها عن سور الصين العظيم غير حقيقية، وأنه تم بناءه من طرف شعب تاراتاريا لإبعاد شعب الصين. فلماذا سيتم بناء الأبواب على الجانب الآخر من سور الصين؟ ومن الأدلة على هذه الفرضية هو أن ماركو بولو الذي سافر إلى آسيا عام 1271 لم يذكر السور العظيم مرة واحدة، وهذا غريب لأنه كان معروفا بتوثيق رحلاته على نطاق واسع. وقد كانت تاراتاريا العظيمة هي أقدم دولة قام المسافر الشهير ماركو بولو بوضع علامة عليها على خريطته في القرن 13. تجاوزت هذه الدولة أكبر دول العالم في أراضيها. بعض النظريات تقول أن تاراتاريا كانت ذات يوم حضارة متقدمة، وأن لديهم طاقة حرة يتم سحبها مباشرة من الغلاف الجوي كما يعتقد أصحاب هذه النظرية. وقد قيل أن لديهم محطات لتوليد الطاقة الثلاثية تعمل على توحيد السكان من خلال الموجات الصوتية. فأين ذهبت هذه التكنولوجيا؟ محبي نظريات المؤامرة أجابوا هذا السؤال وقالوا أن آلات سحب الطاقة ما زالت هذه الآلات موجودة حتى اليوم. لكن السؤال الحقيقي أين ذهبت تلك القارة؟ إذا بحثت في تاريخ روسيا القديم ستجد كتب بعنوان تاريخ روسيا المحرم وكيف زيف التاريخ، وأيضا الإمبراطورية التي يصمتون عليها. الحقيقة هي أنه خلال فترة معينة من التاريخ شنت حرب لإبادة شعوب تاراتاريا من قبل إمارة موسكو الروسية، وأبادوا المستوطنين الأصليين. لهذا لم ندرس عن هذه الدولة ولم نعلم عنها شيئا، وأصبحت طي الكتمان. تلك الدولة كانت موجودة قديما، ولكن لسبب ما تم محو تاريخها، والدليل على ذلك هو الخرائط والكتب القديمة التي ذكر فيها التاريخ التاراتاري. والدليل الآخر على وجود واختفاء تلك الدولة هي المواقع الرملية الذاتية في صحراء جوبي تدل على حدوث تفجير نووي عظيم. إذن هل حدث تفجير نووي أدى إلى موتهم
أن تمت إبادتهم من قبل شعب آخر؟ لا أحد يعلم الإجابة، لكن ما نعلمه هو أننا نجهل تاريخ الأرض الحقيقي. هذا ما استطعنا جمعه من معلومات عن هذه الدولة، لكن لا نعلم هل هي حقيقة أم أسطورة. إنما العلم عند الله سبحانه وتعالى. طبتم في أمان الله ورعايته، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.